اليوم الشق البامبو دخلنا لكم هذا البريزونطوار هذا كيك مزيون طويول. فوالا الثمن ديالو 110 درهم فقط، 110 درهم فقط. وما نسيناش اللي دايره الثمن ديالها 95 درهم، 95 درهم. ثمن جد رائع. مرحبا بكم، ميرسي بوكو. مازال مع ليكاج دخلونا هذا الموديل هذا غزال، فيه متوفر في الدوغي والارجونتي، وفيه جوج قياسات الكبير والصغير. فوالا الصغير 235 درهم، 235 درهم، والكبير 289 درهم. فيه واحد ديزاين غزال حتى هو، كنتمنى يعجبكم. مرحبا بكم. مازال معكم مع ليكاج. كاين هذا الموديل هذا كاري غزال، شوف كريستال اللي من الفوق، فيه هاد الوريقات داير بهاد الوريقات هادو مزيون بحال القفيز. كاين في الدوغي وفي لارجونتي، حتى لارجونتي ديالو غزال. فوالا والثمن 219 درهم، 219 درهم فقط. شاك كليون دخلونا هاد البريزونطوار كاطو مزيونين. شوف الموديل فيهم غزال كيحمق. كاين ريكتونغولار وكاين اوفال وكاين كاري، وكلهم كاين فيهم لارجونتي وفيهم الدوغي مزيونين. والثمن 279 درهم، والديزاين ديالهم غزال كيحمق. 279 درهم. غنحاول نهز لكم لي فوتو نحطهم لكم. مرحبا بكم، ميرسي. كليون هاد الطباسل ديال 21 سنتيم، عندنا فيهم واحد الصولد مزيون. الناس اللي كيبغيو هادشي مستيلي طبيصلات، وقياس ديالهم اللي زوين فيهم. القياس ديالهم معوطلين شاك جور مزيونين، والضياف مزيونين. لا سالاد مثلا كان كغاطا تقسم كغاطا. الثمن ديالهم 29 درهم، فيهم 21 سنتيم. وهاد 4 موديل اللي كاينين. فوالا كاين هادو مثلا تديو مشكلين جوج لا يدي 6، تبغيو تديو 3 هكذا و3 هكذا، ديوهم كاملين حسن حيت الموديلات مزيونين كاملين. كنتمنى يعجبوكم. مرحبا. والثمن 29 درهم فقط. عليكم شيخ اليوم رجعت لعندكم بهذا الغطران ديال الصبان ديال ضياف. فوالا هذا در 40 سنتيم 69 درهم، فيه الدوغي وفيه لارجونتي. وكاين هذا ديال 50 سنتيم، فيه حتى هو الدوغي ولارجونتي، داير 95 درهم. فيه دو موديل. وكذلك هذا ديال 50 سنتيم 95 درهم، موديل اخر سامبل فيه الدوغي والارجونتي. اونفان جبت لكم حتى 52. هذا فيرزاتشي كيحمق كبيبر 100 درهم، فيه 52 سنتيم، تا هو متوفر بالدوغي والارجونتي. كنتمنى يعجبكم. مرحبا بكم. وكاين هادو ديال 99 درهم، هذه كولور اللي فيهم. كاين هذا الموديل هذا مزيون حتى هو. هادو 99 درهم، فيهم هاد الكريستال من هنا. هذا كذلك 99 درهم. هادو كاريين، هذه كولور اللي فيهم تا هما غزالين. فيهم النوار، الفير، البلو غوا، اورانج، موف، كورونا، المهم كاملين مزيونين. والجميلات هادو في الدوغي هادو 49 درهم، وهذه 23 درهم. كنتمنى يعجبكم. مرحبا. شاك كليون شوف شنو دخلنا في ماي هاوس. كاين هاد الباني هذا فيه 4 باني صغيورين، رونجمون البيبي، الاخلاق، الطبله مثلا حتى هما مزيونين. فوالا في وسط بلاكار 139 درهم. شوفوا ليلى ديكور شحال غزال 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 كيحمق. فيه هذه ديال كريستال كتجي من فوق السيبور في الدوغي. ثمنه جد هائل. عملت لكم اللي بغى بلا بياس كيدي بلا بياس. هذا 69 وهذا 89. توجور ماي هاوس عندها احسن الاثمنه. كنتمنى يعجبكم. مرحبا بكم. كليونت كاين هذا الموديل هذا هو غزال كيحمق. البلون كاسي والدوغي رائع جدا. والعبار ديالهم راه كبيبرين 40 سنتيم 40 سنتيم 35 سنتيم. كنتمنى يعجبكم. مرحبا. شاك كليونت مازال معكم مع الجديد. هادو اللي كنت حطيت لكم غير لي فوطو نوريكم لي كولور بعدا اللي ديسپونيبل. كاين هاد لا كولور هادي موف. هادو مزيونين في الحطيطه، كيجيو كيعطيو واحد التناغم في الطبله غزيول. لي كولور كيخليو الطبله مزيونه اكثر. فوالا فيهم الدوغي. هادو اللي فيهم الدوغي الثمن ديالهم كقصه دوغي هاد السينيفه هادي وهاد الزواقه هادي هادو 119 درهم، 119 درهم فقط. 119 درهم كيحمقوكم دي بونبونيير. كنا دوزنا وحدين ب 75 درهم كانوا سامبل ترونسبارون. هادو 119 درهم. وهاد الجميلات كاينين في لارجونتي. هاد القافله تسير بحال هذا. هادو 49 درهم، كاين في لارجونتي وكاين في الدوغي. وهادي من بعد ما تقادت لنا راه دخلات كانت ب 30 دابا 23 درهم فقط. مرحبا. شاك كليون دخلنا هاد البيزان الرائعين، روعه روعه روعه، فنين
قد لا كولور اللي فيهم قد داك الدوغي اللي فيهم وراه كبارين. انا غنحط لكم حتى العبار ديالهم مزيونين بزاف. كنتمنى يعجبكم. وثمن 650 درهم فقط. 650 درهم فقط. شير كليون توجور مع السولد مازالين. كاين هاد لي بلاطو د كريستال. كاينه هادي فيها 36 سنتيم. 36 سنتيم هاد الداير. الثمن ديالو خطير جدا اللي هو 159 درهم فقط. 159 درهم. كاين هذا اللي مدور بشواغوفسكي وكريستال حتى هو الثمن ديالو 159 درهم كذلك 40 سنتيم. كاين هذا كذلك 40 سنتيم فيه هاد الكريستال اللي لاحظتو صغيور غزيول جا حتى هو مشيك انيق غزيول. الثمن ديالو 199 درهم. مرحبا بكم. مازال معاش لي سولد شير كليون. من بين لي سولد لان كاين هاد لي ميغوار كيجيو مفرقين كيجيو مزيونين. كاين هاد الربعه ب 99 درهم. كاينه بالدوغي وكاينه في لارجونتي مزيونين كيجيو بحال خليه كتستفهم كيف ما بغيتو. كاين هادو فيهم 5 كبيره العبارات بزايد فيهم 119 درهم. كاينه حتى هي في الدوغي وفي لارجونتي لا ستيل بالخليه. وكاين واحد الموديل اخر انا نوري لكم التشميشه. وبالنسبه للدايرين الصولد اللي غيكون فيهم هذه ديال 130 درهم غتولي ب 99 درهم. 99 درهم. والكبيره غتولي 139 درهم. والكبيره 139 درهم. وكاين هاد لي بريزونطوار هادو ديال الرخامه غزيولين. فوالا هذه الصغيره وكاينه الكبيره هاد المستطيلين. الصغيره غتبقى ب 89 درهم. 89 درهم. والكبيره غنديروا لها. وعندنا هاد لي بلاطو ديال البامبو فيهم هاد البابيون دوري غزالين هادو فنيونين كيمشيو 3 بياس. نورمالمون كانوا 259 دابا 219 درهم فقط. 200 عليكم شيخ كليون. تبعت لعندكم بهاد الغطران ديال الصبان ديال ضياف. فوالا هذا د 40 سنتيم 69 درهم. فيه الدوغي وفيه لارجونتي. وكاين هذا ديال 50 سنتيم فيه حتى هو الدوغي ولارجونتي داير 95 درهم. فيه دو موديل. وكذلك هذا ديال 50 سنتيم 95 درهم. موديل اخر سامبل فيه الدوغي ولارجونتي. اونفان جبت لكم حتى 52. هذا فيرزاتشي كيحمق كبيبر 100 درهم. فيه 52 سنتيم تا هو متوفر بالدوغي ولارجونتي. كنتمنى يعجبكم. مرحبا بكم. مازال معكم مع ليكاج. كاين هذا الموديل هذا كاري غزال. شوف كريستال اللي من الفوق فيه هاد الوريقات داير بهاد الوريقات هادو مزيون بحال القفيز. كاين في الدوغي وفي لارجونتي. حتى لارجونتي ديالو غزال. فوالا والثمن 219 درهم. 219 درهم فقط.